يلا اطفوا الشمعة انت ورزون، تعالوا يلا. يلا 1 2 3. ايوه أنا بكيت عشانه فيديو مفرح. في هذا الفيديو كانت نتائج الثانوية العامة لبناتي التوأم، وكل هاي الأجواء كانت كتير فرح، وأخويا جاب حلويات وكمان شفت في الفيديو البيت والسيارة كله راح. منذ أن بدأت عملي في الإعلام وأنا أغطي صراع وأغطي حروب، يعني أنا غطيت كل الحروب اللي يعني صارت في غزة. يعني في شيء مختلف يعني وغريب، فمجرد أنه يعني فهمنا أنه في عملية دخول من عناصر من حماس في إسرائيل، عرفنا أنه بلشنا نحلل أنه ردة الفعل حتكون غير مسبوقة. الصور فظيعة، انه انا جزء من المعركة وعيلتي وين، شو عاملين، شو وضعهم. الحدث نفسه صحفيا كيف بدي اغطيه؟ انت بتعمل مؤسسة عملاقة يعني شوف المعضلة الكبيرة، انه انت بدك تحافظ كمان على السياسة او الخط التحريري للقناة. The Qatari news network Al Jazeera said the family of its correspondent was killed in a strike on a refugee camp in the Strip. والله يعني هو موضوع وائل كثير أثر فيا أنا شخصيا، يعني استهداف للصحفيين. يعني صرت أقول إن أنا صحفي، يعني بالصدفة عيلته كانت في نفس المنطقة اللي عيلتي أنا فيها، في مخيم النصيرات. طبعا بحكي والمشاهد في مخيلتي، حيث أن عائلاتنا في كل لحظة تناشدنا بأن نوفر لها الأمن أو الأمان، ولكن بطبيعة الحال نحن لا نستطيع ذلك ولا نوفره حتى لأنفسنا. قبل قليل تحدثت لي ابنتي وقالت لي أنه لا يوجد خبز في المنزل الذي نتواجد فيه، هل لك يعني أن تحضر لنا بعض الخبز؟ ولكن بطبيعة الحال 2 من المخابز التي تتواجد في المخابز المنطقة التي عدنان آسفة، أنا لم يعني أرد أن أحرك هذه الشجون أو هذه المشاعر، ولكن فكان في تحدي أمام أنه أكون مهني ولا أكون إنسان ولا أكون زي الناس، فمسألة صعبة. خليه يقف عنده عشان الرصاف ما يغرش. أنا الآن في مقبرة في منطقة تل السلطان في رفح. يعني أنا أول مرة في حياتي أشاهد هذا المنظر. الآن يتم حفر قبر جماعي كبير. فوصلنا خبر انه الجيش بده يسلم عدد من الرفات هذه، كان ايامها بين 80 ل 100 جثة. قام تسليمهم، كانوا في صندوق كبير في شاحنة. كمان الرائحة صعبة، ما بنقدرش نفتح الصندوق. قد تم تسليم هذه الجثث من قبل الجيش الإسرائيلي للجانب الفلسطيني من معبر كرم أبو سالم. الآن تقوم السلطات المحلية هنا بدفن. أعتذر، هناك رائحة صعبة جدا وكريهة، وأيضا أول مرة في حياتي أشاهد هذا المنظر، هذه القساوة وهذه البشاعة. الآن يعني نحن نغادر مدينة رفح، يعني اللي عملنا فيها في آخر أيام التغطية لقطاع غزة، وهنا يعني تنتهي يعني آخر أيامنا في هذه المدينة وفي قطاع غزة. إلى هنا تتوقف التغطية الإخبارية بالنسبة لي في هذه الحرب. طريق السلام لولا أن الوضع خلنا نتركك ما تركتك، ويعز علينا فراغ غزة صراحة. طبعا أنا خيار الأول والأخير غزة، ولازم أرجع لها يعني، فمتى سينتهي لا أحد يعرف.